أهلا وسهلا يا شباب لفيديو ثاني. جبتكم هنا تقريبا قبل فترة، قبل كم من شهر. صراحة المنطقة هاي يا شباب منطقة خرافية. تقريبا أنا البيت تبعي دقيقتين من هنا. هاي هي الليك، بحيرة كبيرة، وجميع البيوت هاي كلياتها على البحر. شايفينها هاي أو على الليك هذا كلياتها البيوت غالية في الملايين كلياتها، والبيوت كمان العالية كمان تقريبا هيك 3 ملايين 4 ملايين، في حتى بيوت 5 ملايين. مثل ما انتم شايفين في بيت هنا فوق، هذا ابصر كم سعره البيت. الصراحة نفسي اعرف، يمكن ادخل على الموقع اشوف شو هذا البيت، بس ولكن مثل ما انتم شايفين منطقة روعة هادية، ما فيش ازعاج، ما فيش سيارات.